خويا ايش ليش ما خويا والله العظيم بالعباس بدت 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 ابو مسلم بعد. يما العظيم يما بدت بدت والله بدت والعباس. يا وش عليك؟ ابوي ابو مسلم. بدأ يعني بدأ يعني. راح اموت والله. لا لا مش معك. راح اموت والله راح اموت. لا سيد والله اعطيك الف. وحتى دموع ما ضيع. ما يدري ما يدري. خلونا راح اموت. هسه طب تسمع بداية هسه بعد انت رسول عين انت مو زلمة زين. بس انتوا والله ما اعرف اسمه العباس. انت مو زلمة زين. يعني لا تبغون الحين انت ترى. هو بلا غلط. كيف ما زو والله كيف ما زو. خويا غيي. اخويا. خويا غيي والله ضيق طيور كذا. يا الله صل على محمد وآل خويا محمد. بس وخر عن اللي هو وخر عن محمد بعد عوفه عوفه بعد عوفه عوفه بعد. يعطيك اياها بس والله. قلبه بعده. تعوفه منها طنيا. يعطيك ولك وجعتنا بعد قلبه بس. ولا قلبه. تعرف بعد كيف لا اسوي. بس خلي لك عصاره هاي. هذا الزلمة السبع. خويا وجعتنا حيل. لا لا. خويا ما راح اموت خويا. هذا الموبايل. احنا غير طهرنا كلنا يلا. يلا عايش شوف طهره قضيت ورحت هو حد الموعة ما طاح بس وجهك. هو هيك. لا هو سبعة والله عود قامت به 11 يا الله. والله اقطع اقول لك زلمة يقول لا ابوي انا مرة بس كامل. مسح والله لا مسح.